عندنا شنو السالفة؟ هاي بال90 لا. والله عشان شباب. طقات وهاي سوالف، لا بابا عيب. لا بابا، عوف عوف. طبعا عيد ميلاد حبيبي ما يصير. يلا عوف. بس مس شباب، تعال. كابتن، جهزت حبيبي؟ ممنون. هاي مالتنا؟ بدون القلب، في مال الله. شباب، هاي. يلا بابا. اكل زين حمود، خلي بابا يشيل، مستحي. إيه. ثاني. هاي كملنا، اخذنا لهم الحلويات، هسه بقى نتوكل بالله. شباب، حتى جديدة ولا باقينا بس الطريق. شباب، حتى جديدة وما ولا عاقل شباب. ريحة طيبة. طبعا شباب، جبنا لهم هاي الهدايا وجبنا لهم البقلاوة، وإن شاء الله هسه بعد لنا شوية ونوصل، بس كمل شباب. موقع النهاية، بس أهم شيء ال like والاشتراك. بيتم شباب، راح تتفاجئون، والله بالله تتفاجئون. اللي وجه وصف يعني حماس.